عمو اسأل البابا إذا معه عفريت. عم بيسألك الزلمة إذا عندك عفريت. demoiselle، في زلمة هون بده الزلبيط. أشبو؟ قوليها مثل ما سمعتيها. في واحد بده الطويط. في واحد عم بيسأل من وين على الزكريت. بده شقفة يونانيت. بده راسين أرنبيط. بدك معلم طبليط. طالب واحد عتعيط. هلا صار فيك تجرب طربوش عفريز وعبندق. طربوش ما بحياتك تكبر. صفا.